الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن العلماء ورثة الأنبياء أما بعد يا إخواني إني أريد أن ألقي أمامكم في هذه الحفلة كلمة حول موضوع العلم فأرجو منكم الاستماع بكل شوق ورغبة يا زملائي إن العلم له شرف عظيم إنه نور وبصيرة إنه أساس الدين وعماده الذين إنه ركن متين يقوم عليه الصرح الإسلامي إنه إغذاء للعقل والنفس إنه ينبر القلوب ويهدي إلى الرشد ويرشد إلى سواء السبيل ويهدي إلى الرشد ويرشد إلى سواء السبيل إنه يخرج الناس من الظلمات إلى النور يا زملائي إن العلم له يمنع الإنسان عن الشرك والكفر يمنعه عن الشر والفساد يمنعه عن الشرك والكفر يمنعه عن الظلم والطغيان يمنعه والخسائس يمنعه والطغيان والنكران يمنعه عن الحوانية يا أحبائي إنه يدعو إلى شرافة والكرامة يدعو إن الحب واللطف يدعو إلى تهذيب العقول وتثقيف النفوس إنه يدعو إلى خير والرشد يدعو إلى مكارم الإخلاق يدعو إلى لين الطبع ودماثته إنه يدعو إلى ماثل الفعال ومفاخرها يدعو إلى فعال المجد والكرم إنه بحر زخار منهومان لا يشبعان ومنهوم العلم لا يحصل عليه إلا من احتمل المشاقة عفوا والبلا تعب وقال الإمام الشافعي شكوت إلى بكيء سوى حفظي فأوصاني إذا ترك المعاصي فإن العلم له نور إلهي ونور الله لا يعطى لعاصي يا أصدقائي إنه حاجة للكل أسر ومصر أهميته تتضح واضحا جليا لذلك أن الله تبارك وتعالى أنزل الوحي الأول من كتابه الذي يشتمل على ذكر العلم فيقول اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق وقال إنما يخشى الله من عباده العلماء هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن العلماء ورثة الأنبياء صدق الله العظيم.